ادخال البلاد في مزيد من الشر والفساد بحيث يخلف هذا الأمر مصلحة، وإلا فكما ذكرنا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وغيره من المسائل الشرعية شرعت لجلب المصلحة ولدفع المفسدة، وحيثما كانت المصلحة فثم شرع الله. ومن الغير المقبول تحجير الواسع، بمعنى أن كل ما انتفض واحد أو خرج إنسان يحجر واسعا ننساق خلفه وراءه، هذا غير مقبول. يعني لا يكونن أحدكم من معه يقول أنا مع الناس، إن أحسن الناس أحسنت وإن أساءوا أساء، ولكن وطنوا أنفسكم، من أحسن الناس أن تحسنوا وإن أساءوا أن تجتنبوا إساءتهم. أنا لا أشارك أبدا في هتافات خارجة عن شرع الله تبارك وتعالى. ما الذي يعلو الراية؟ أنا أرفض أن يأتي أمثال البرادعي وأمثال غير دون تحديد للأسماء من كانوا على نفس الشاكلة. كما ذكرنا هذه ليس هذا هو خطنا ولا طريقنا أن ننتقل كما ذكرنا من ديمقراطية إلى ديمقراطية. نحن نتمنى أن ننتقل من هذه الأوضاع البائسة لوضع ننصبغ فيه بدين الله. ربنا هو ربنا الله، ديننا الإسلام. النبي الذي بعث فينا هو النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة، تنصبغ جوانب الحياة سواء كانت سياسية أو اقتصادية أو اجتماعية أو أخلاقية بشرع الله تبارك وتعالى. نقترب من دين الله حتى ولو كان على سبيل النوايا الطيبة في البداية كبداية صلح مع الله، توبة لابد منها تشمل البلاد والعباد، وإلا فما نزل بلاء إلا بذنب وما رفع إلا بتوبة. والبعض منا أحيانا عمره يكون أقل من عمر السنة قد تطول، وبالتالي فالبعض ينتظر مصارع الطغاة والطواغين، متى ينتهي فلان الفلاني، متى ينقشع الظلم. والله لو طالت بك حياة ستشاهد ذلك كله. وخصوصا هناك مظالم يعني مغباتها تتحقق في الدنيا قبل الآخرة، كالبغي والمكر السيء والظلم، كل ذلك عاقبته وخيمة في العاجل قبل الآجل. اقرأوا إن شئتم قول ربكم تبارك وتعالى: ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. وإلا فأنت لما تستحضر الصور هنا وهناك طغاة وطواغيت مفسدين في الأرض ويتوهمون محبة الشعوب لهم وأنهم من رواد الإصلاح والصلاح، توهمات لا تقف على أرضية مع الانحلال ومع الكفر بخالق الأرض والسماوات والصد عن سبيل الله، قمع البلاد والعباد، نشر الشر والفساد، حتى هدمة شرسة على معاني الدين. وأنت عندما تحسب المسألة ما تقتصر على تزوير انتخابات وإن مطالب أحزاب وحرية إقامة أحزاب ونحو ذلك، المسألة أكبر وأعظم من انسلاخ من دين الله تبارك وتعالى بالكلية، الهدمة الشرسة على شرع الله. ده بعد ما كان في وقت مضى حتى حزب التجمع والأحزاب الشيوعية هذه كان من جملة مطالبها الأساسية تطبيق شرع الله تبارك وتعالى، مطلب أساسي. اليوم تجد ائتلاف وحائط صد ضد تطبيق الشريعة، ضد أوضاعك هذه. ما الذي تنتظره لها؟ كل مقدمة لها نتيجة. حرب على الله، حرب على دين الله، حرب على الدعاء وعلى الدعوة. ما الذي يتصور وما الذي ينتظر قبل تزوير انتخابات والخبز وغير ذلك من المعاني وشلة مفسدة ورجال أعمال وغير رجال أعمال
المال. وده المسألة كما ذكرنا هذه الصور لا نقلل من شأنها ولا من قيمتها إذا انحرفت عن منهج الله، ومعظم النار من مستصغر الشرر. ولكن الصورة أفحش، الصورة أفظع، عندما يشن المخلوق حربا على خالقه. ما الذي يتصور في مسألة كمسألة الربا؟ والربا آخر المحرمات في القرآن. يقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. ده آخر المحرمات. الربا مستشري على مستوى الفرد والدولة والجماعة. اليوم وبالأمس في المؤسسات موظفي البنوك بيطوفوا على الموظفين والعاملين: عايز قرض خذ القرض، كله فايدة، كل قرض جر نفعا فهو ربا. هذه أنا أضرب المثال بآخر المحرمات في القرآن. عدم الانتهاء عن الربا نذير حرب وشؤم. قال: فأذنوا بحرب من الله ورسوله. حرب لا طاقة لأحد بها، لا طاقة لأحد بها. هذه حرب مع الله قبل أن تكون حربا مع أولياء الله تبارك وتعالى. هي حرب مع الله. التنطع ودولة مدنية ودولة ديمقراطية ودولة ديمقراطية دين عند أهلها. الدولة المدنية التي لا تحتكم لشرع الله وتصبح هذه النعرة وهذه النبرة التي تنتشر هنا وهناك. نحن كمسلمين لابد وأن نحكم بدين الله تبارك وتعالى. فظلم عم البلاد والعباد هذا واقع، ونحن أول من يستشعر ذلك. إذا كان الليبرالي والديمقراطي والشيوعي يستشعر الظلم وعدم الحياة في أوساط الكرامة والحرية والعزة، المسلم عنده دين، عنده نقوة، مقياسه مقياس شرعي، فهو أول من يستشعر الظلم ووطأته ويتمنى الخلاص منه والخروج من الواقع السيء. ونعلم أن السنة لا تحابي أحدا. الظلم ظلمات. لو أقيمت الجنة على حجر من ظلم لكان ذلك يؤذن بخرابها. على الباغي تدور الدوائر. من سل سيف البغي قتل به. 3 من كنا فيه كنا عليه المكر ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. بمعنى لو تكلمنا حتى بمصطلح الصغار، والصغير عندما يشتم تجد عبارات بريئة وفيها فطرة. يقول لك اللي بيشتم نفسه، نفس القضية. الباغي قبل أن يبغي عليك ويبغي على نفسه. على البغي تدور الدوائر، عاقبة ذلك عائدة عليه. عندما تنظر للذعر الذي ينتهي بالطغاة والطواغيت، هذا هو واقعهم، هذا هو واقعهم، واقع مؤلم، واقع بائس. البعض يتصور أنهم وكأنهم يفكرون في مصلحة البلاد والعباد ونحو ذلك. أبدا. الإنسان إذا ما خلا من تعظيم حرمات الله وشعائر الله كان شأنه كشأن البهائم أو أضل. حرصه على شيء من متاع الدنيا الزائلة لابد من نوع خبل. تدبيره تدميره كيده يرتد إلى نحره. ف3 من كنا فيه كنا عليه المكر ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. والباغي إنما بغيكم على أنفسكم. والنكث فمن نكث فإنما ينكث على نفسه. لا طاقة لأحد بحرب الله. يقول سبحانه: لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا قال: فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. قال: ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. فكل مقدمة لها نتيجة، كل عقيدة لها تأثير. لا يصح أبدا أن نفصل بين الأسباب وبين المسببات. نظراتنا نظرات شرعية، نحن نقبل الواقع
والدعوة من الذي بدأها ونحو ذلك، والجماهير وجموع الجماهير الغاضبة، كل ذلك نحن لا نغفله. وأنت دورك كبير وعظيم، أنت تستحث الكل على توبة نصوح، حكم محكوم والله، حتى لو عاش حياته في الكفر والباطل والضلال والإفساد وإضلال الخلق والعباد، تائب من الذنب كمن لا ذنب له. قل للذين كافروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. فلا بد من دعوة للخلق كافة لنا ولغيرنا، وإلا فالبلاء الذي نزل وحل بساحاتنا لا سبب له إلا الذنوب والمعاصي. ونحن لا يصح أبدا أن نيأس ولا أن نقنط، حتى وإن طال مدى الظلم، حتى وإن استطار، له يوم سينتهي فيه. قالوا للظالم قاتل لا يموت، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. هذا وعد الله تبارك وتعالى للمظلومين للمسحوقين. فلا بد أن نستبشر الخير. والأحداث التي تموج من حولنا هذه الأحداث لا داعي للنظرات السوداوية تجاهها، أو أن ننظر للأحداث بمنظار أسود. صحيح في تخريب وفي كذا وفي كذا وأشياء، وممكن غلاء أسعار وغير ذلك، وكل ذلك أنتم تحسنون التعامل معه ولله الحمد والمنة، وتتقدمون الوجه في تخفيف الشر والفساد والتخريب والاستيلاء على البيوت وعلى المؤسسات. أنتم تقومون بدوركم، ولا بد من احتساب للأجر عند الله، ولا بد من مواصلة هذا العمل وهذا الفعل، لأن هذا فيه إسداء للمعروف للخير. والمؤمن مرآة أخيه ويحب لأخيه ما يحب لنفسه. نرفض الاستيلاء والتخريب كما ذكرنا، وحتى الممتلكات العامة نرفض تخريبها. ومن يغل يأتي بما غل يوم القيامة. والمسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. وأيضا المسلم أو المؤمن مرآة أخيه ويحب لأخيه ما يحب لنفسه. فمساعدة الناس ومساندتهم وتبشيرهم أيضا أن الله تبارك وتعالى سيجعل من بعد عسر يسرا، وأن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. فهذه مواعيد صادقة لابد كما ذكرنا ونحن ننطلق ونعيش هذه الأيام. صحيح عصيبة وفي ابتلاء، ولكن هذه طبيعة الحياة، يعني تعب كلها الحياة، والعجب من راغب في ازدياد، والأصل أن تلقاك بكل ما تكره، فإذا لاقتك بما تحب فهذا استثناء. وقالوا ما فيها شيء يسر إلا وألصق به شيء يسوء. والمرجع والمآب إلى الله والموعد الله، فلا يصح أبدا كما ذكرنا أن نيأس، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلا يأس ولا قنوط من رحمة الله تبارك وتعالى، وإلا فالأمر سينتهي بإذن الله تعالى، سيتمخض عن خيرات وبركات. هذا هو ظنك بربك. من ظن أن الله يضيع أولياءه فقد ظن السوء برب العزة جل وعلا. من ظن أن الأعداء يديلون علينا إدالة دائمة فقد ظن السوء برب العزة جل وعلا. قال يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية. فهذه الأحداث بإذن الله تعالى حتنقشع حتنتهي، ولكن لا بد من إيمان، لا بد من صبر ويقين، واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. لا بد كما ذكرنا من أن نستبشر، لا يصح لنا أن نيأس. وإلا ففي قصة الإفك قال سبحانه لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم. فالأشياء وإن كان في ظواهرها نوع من الشر إلا أنها ستتمخض عن خيرات وعن بركات بإذن الله تعالى. وأمر المؤمن كله له خير، إن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وإن أصابته سراء شكر فكان خيرا له.
الفتنة إذا ما أقبلت يعني علمها كل عالم، وإذا ما أدبرت علمها كل إنسان، علمها حتى الجاهل يتعرف عليها عندما تدبر. فلا بد من أن نستصحب الضوابط الشرعية حتى نكون على بصيرة من أمرنا وأمر الناس. وقل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. اتهامات بالسلبية ونحو ذلك. يعني أنتم تخلصون عملكم لله، من كان في المقدمة فهو في المقدمة، من كان في الساقة فهو في الساقة، وأنا أعلم وأكرر أنتم تتقدمون الخلق ولله الحمد والمنة. هذا ظننا بكم، وهذا هو عهدكم مع الله تبارك وتعالى، أن تحسنوا المسير إليه سبحانه في العسر واليسر والمنشة والمكره. يحكي عبادة رضوان الله عليه ويقول: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة في العسر واليسر والمنشة والمكره، وعلى أثرة علينا، وعلى ألا ننازع الأمر أهلا إلا أن تروا كفرا بواحا عندكم من الله تعالى فيه برهان، وعلى أن نقول الحق أينما كنا، لا نخاف في الله لومة لائم. لا داعي أبدا لتحجير الواسع، وإلا فلربما خرج إنسان فيه تظاهرة، قعدت أنا لم أخرج لسبب أو لآخر، من مانع من ذلك؟ هذا ليس تخاذلا ولا تخذيلا للخلق، وإلا فحتى الجهاد في سبيل الله الذي اتضح سبيله وصراطه قد تقعد طائفة لتفقيه الناس في دين الله. يعني فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة يتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. فحتى في الجهاد في سبيل الله ما تستنفر الأمة بأسرها، لا تقعد طائفة. ناهيك عن أصحاب الأعذار، ناهيك عن الصورة عندما تصبح مشوبة شعارات كما ذكرنا ويتفى التخريب ونحو ذلك، قد يحتف بهذه المعاني ركوب موجة، وهذا الذي تعهده سيارات للخلق محلات، واندساس للمجرمين، قطع طريق ونحو ذلك، وترويع آمنين ودخول بيوت وثارات ونحو ذلك من الأشياء. قدر من الشر، قدر من الفساد، ما الذي ستتمقد عنه الأحداث كلها نظرات. فكما ذكرنا لا داعي حتى لو صح الفعل والعمل وقلنا حتتحقق الخيرات والبركات من ورائه، لا يصح تحجير الواسع، لا يصح تحجير الواسع. وإلا فمهمة تعبيد الدنيا بدين الله هي مهمة الأنبياء والمرسلين. ما الذي يقوم بها غيركم؟ من الذي سمعتم حتى واحد يذكر اسم الله تبارك؟ ده المجلس بيجلسه الإنسان لا يذكر فيه اسم الله يكون عليه ترى أي هلك، شعارات وهتافات ليس لله فيها نصيب. ولذلك هؤلاء يحتاجون إلى نصيحة متى تيسر الأمر واتسعت الظروف، حتى النية تكون نية خالصة لوجه الله تبارك وتعالى، وإلا فالنيات المجهوبة تعود بأهلها إلى وراء. فمهمة الأنبياء والمرسلين هي مهمة تعبيد الدنيا بدين الله، وأنتم سرتم في دعوة مباركة ولله الحمد والمنة، وكان حصادها على نحو ما تشاهدون. لا أقول على مستوى العمرية أو على مستوى الإسكندرية، بل على مستوى الدنيا بأسرها. بورك في هذه الدعوة بركات، إن كان لها سبب فهو الاستنان بمنهج الأنبياء والمرسلين، أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدى. فهذا المسلك الذي سلكناه وحرصنا على أن نكون على مثل ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة الكرام. لا نقول معصومين من الخطأ ومن الزل، لا والله لسنا عالم من الملائكة أولي أجنحة مثنى وثلاثة والرباع، ولكن المنهج والطريق الذي نسير فيه هو منهج تعبيد الدنيا بدين الله. ما من نبي إلا وقال لقوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. أنا عندما أشاهد الخلق من حولي هذا وطني، هذا قومي،
نصراني، هذا شيوعي، هذا ليبرالي، هذا علماني، هذا يهتف بالديمقراطية، لابد من تطبيق الديمقراطية. هذه مأساة في حد ذاتها، هذه مأساة في حد ذاتها، تحتاج إلى قدر من البصيرة، قدر من النصيحة، ولذلك تحتاج إلى تبصير، أن نعيد الأمة عودا حميدا لكتاب الله ولسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. والنبي صلوات الله وسلامه عليه يوم حجة الوداع وقف يقول: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي، وإنهما لا يتفرقا حتى يرد على الحوض. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الموت قد يأتي بغتة، وبالتالي يموت الإنسان على نية طيبة وعلى عمل يتوافق مع الشرع، وإنما الأعمال بالخواتيم، وإلا فالمسألة ما تحتمل إعطاء الرخص أو إعطاء الشهادات من الجيوب الخاصة. والله أعلم بمن يموت وبمن يقتل في سبيله، حتى لو مات في ساحة الحرب في قتال الكفار ما نقطع له على التحقيق بأنه شهيد مثلا مات في سبيل الله، لا أبدا، هذا لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى، وإلا فقد يشخص نفسه إلى غير ذلك من المعاني والصور، كل ذلك موجود. فلا بد من ضبط شرعي، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. لا بد من توضيح لمنهج الأنبياء والمرسلين في العسر واليسر والمنشط والمكره. نحن ما نغير ولا نقبل أيضا التبديل. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي. والله لو وافقنا الناس على ذلك وساروا في طريق الله فنحن معهم قلبا وقالبا. إن حادوا وانحرفوا عن منهج الله فالله الموعد، ولا بد من ثبات على طاعة الله ليحيى من يحيى عن بينة ويهلك من هلك أيضا عن بينة. نبي الله شعيب صلوات الله وسلامه عليه بعدما وعظ وذكر قومه نهى عن تطفيف المكيال والميزان، ما الذي قال؟ قال: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. لنا رؤية كاملة في التعليم وفي الصحة وفي غير ذلك، في أي جانب من جوانب الحياة، ولله الحمد والمنة. وطرحنا طرفا من ذلك في البيان الثالث، حتقرؤوه وحتطالعوه إن تيسر في وسائل الإعلام بإذن الله تعالى. فلنا رؤية ولله الحمد والمنة تتعلق بتربية الفرد والجماعة، تتعلق بالدولة ونحو ذلك من المعاني، اقتصاد وسياسة واجتماع وأخلاق، كل ذلك من ضبطه بكتاب الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. والحق مقبول من كل من جاء به، والباطل مردود على صاحبه كائنا من كان. على الحق نور، والحق ما وافق الكتاب والسنة. لا يصح لنا أن نطيع الخلق في معصية الله، لا بد من افتراق حينئذ، يعني لا بد من افتراق إذا ما أبى الناس إلا أن يخالفوا، إلا أن يعصوا ربهم تبارك وتعالى، وإلا فالسمع والطاعة في العسر واليسر والمنشط والمكره، إلا أن تروا كفرا بواحا. وأيضا يعني حتى ولو تولى عبد حبشي كأن رأسه زبيبة، فإذا أمرتم بمعصية فلا سمع ولا طاعة، ستقول هذا فراق بيني وبينك. فالإصلاح والتغيير وغير ذلك من المعاني، كل ذلك لا يتحقق ولا يتم إلا بالعودة الصادقة لكتاب الله ولسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا لا أقل عن العلماني وعن الديمقراطي والشيوعي الذي يعتبر شيوعيته هي أداة التغيير ومنهج حياة. العلماني يعتبر الأسلوب الفلاني والمدخل هو السياسة أو الاقتصاد، لدى المدخل هو إصلاح التعليم، أن يكون تعليما غربيا، انظر حتى يتحقق الصلاح للبلاد والعباد. لا، أنا أرفض ذلك، أنا أرفض وأقول بملء فيه. والله إن عجزت عن النطق سأصمت أنا. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. أما أن
أبيع ديني أنا بثمن بخس، أغير أنا أو أبدل، أحل حراما أو أحرم حلالا، هذا لا يجوز في دين الله تبارك وتعالى. أنا عملي هنا ونظري في السماء، لا أفصل الدنيا عن الآخرة، ولا أفصل الأرض عن السماء، لا أفصل أنا بعض الساعات عن بعض، ساعة لربك وساعة لنفسك، لا أفصل بعض الرجال عن بعض، هؤلاء رجال الدين وهؤلاء رجال الدولة، الكل لابد وأن ينصابر بصبغة الإسلام لأنذركم به، لأنذركم ومن بلغ، لابد وأن ننصابر سواء كنا حكاما أو محكومين بشرع الله تبارك وتعالى. فكما ذكرنا لابد وأن ننهج منهج الحق في تعبيد الدنيا بدين الله، منهاج شامل لكل ناحية. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فهذا هو منهجنا، جنينا الخيرات والبركات ولله الحمد والمنة، لم نمارس لا العنف في غير موضعه، لم ندخل حتى البرلمان ولم نسلك مسالك غلاة التكفير، انفتحت قلوب البلاد والعباد، وبالتالي لابد من مواصلة المسير إلى الله تبارك وتعالى دون تغيير ودون تبديل. وحتى وإن رأى البعض المسار بطيئا تقول ولكنه أسلم العواقب، أسلم العواقب بحيث لا يصح التهور ولا الطش ولا الانفعالات كما ذكرنا، ولا أن يستبدل كافر بمن هو أكثر منه أو واحد فاجر بمن هو أفجر منه. يعني الولايات منوطة بالأمانة والصلاح والكفاءة. ربنا تبارك وتعالى قال إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. وقال سبحانه إن خير من استأجرت القوي الأمين، فالقوة والأمانة في كل ولاية بحسبها. وبالتالي فأنتم تحسنون صنعا عندما تعبدون الدنيا بدين الله، عندما تردون الخلق لطاعة الله تبارك وتعالى. ولا يصح أبدا تحجير الواسع أو احتكار سبل حتى التغيير، وخصوصا إذا كانت خاطئة، يعني كمطالبة بعودة للديمقراطية ونحو ذلك. هل هذا هو سبيل التغيير؟ أن تكون البلد علمانية، أن يكون الدستور مدني. البعض يطالب بإلغاء المادة الثانية من الدستور، هذا نرفضه، هذا نرفضه ولا نقبله حتى ولو اجتمع من بأقطارها. فربنا تبارك وتعالى يحكم لا معقب لحكمه، ويقضي ولا راد لقضائه. قال إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال ولا يشرك في حكمه أحدا، ولا يشرك في حكمه أحدا. فالحاصل كون أن البعض بيسلك مسالك يحجر بها الواسع، يريد أن يقودنا وراءه. لا، إخوانكم على بصيرة ولله الحمد والمنة من أمرهم وأمر الناس، والواقع يصدق، والواقع يشهد ويصدق، وهذا فضل الله يؤتيه من يشاء. فتحوا القلوب بفضل الله، فتحت لهم قلوب البلاد والعباد. وكم من بلد فتحت بالقرآن، وكم من بلد فتحت بالسيف والسنان، ولا حجر على سعة رحمة الله تبارك وتعالى. كان البعض يقول السلام خيار استراتيجي، البعض الآخر يقول لا، ده الانتفاضة هي الخيار الوحيد للإصلاح ولعودة البلاد والعباد. البعض يناوش لا، ده الديمقراطية هي السبيل. لا، ده كل ذلك نحن نرفضه. لو قلنا تعبيد الدنيا بمنهج الله، ما هذا هو المنهج الذي رضيه ربنا للخلص من خلقه ومن عباده. هذا هو المنهج الذي صار به الأنبياء والمرسلون من قبل. فلما التغيير ولما التبديل؟ هذا اصطفاء واشتباه إلى ما دعا نبي الله موسى ونبي الله عيسى ونبينا صلوات الله
وسلامه عليه عرض الملك على النبي صلى الله عليه وسلم والجاه والسلطان والمال، رفض وأبى إلا أن يكون عبدا رسولا. يقول لهم قولوا لا إله إلا الله تملكوا بها العرب وتدين بها العجم. وقد كان فتحت الدنيا، امتلكوا قصور كسرى وقيصر، ولا تعتمدن أبدا أن تفلح بك الدنيا. ولذلك أنت لا تحيا حياة اليأس المستقبل للإسلام بغلبته وظهوره على الأديان كلها، ولا تعلمن نبأه بعد حين. إياكم والنظر تحت الأقدام، والحدث فعلا قد يكون عصيب والفتنة كبيرة جدا ونحو ذلك، ولكن كل ذلك حينتهي حتما لا محالة، حتما لا. والمواعيد الصادقة لابد وأن تتحقق. هتفتح رومية عاصمة إيطاليا اليوم كما ورد في الخبر. الإسلام هينتشر، هيبلغ كل بيت مادر ووبر بعز عزيز أو بذل ذليل. عزا يعز الله به الإسلام، وذلا يذل الله تبارك وتعالى به الكفر. فلا داعي كما ذكرنا لليأس، لابد من النظر إلى الدنيا بمنظار الشريعة. سيجعل الله من بعد عسر يسرا، وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم، ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم، ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. فلنتحقق بهذه مقدمات إيمانية، بها يتحقق التمكين، مقدمة ولها نتيجة. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. فهل تحققنا بمعاني الإيمان والعمل الصالح حتى نستأهل هذا التمكين؟ ما هو لا ربما كما يقول الإمام ابن كثير رحمة الله عليه عن الخوارج أنه لربما خلى الإنسان من معاني التقى فاستل سيفه يضرب به رقاب المسلمين. هل يتحقق الصلاح بمثل ذلك أو التغيير؟ إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. نحن نريد الانتقال من سيء أو حتى لو قلنا الشر والفساد من أسوأ إلى سيء إلى خير إلى صلاح، من معاني شر وفساد إلى تطبيق شرع ودين. نأخذ من الأسباب الشرعية. ربنا تبارك وتعالى بين لنا الطريق، والنبي صلى الله عليه وسلم ما انتقل إلى الرفيق الأعلى إلا بعد أن بين لنا وأعطانا من كل شيء علما. فمن أراد التمكين الحق فعليه بالإيمان والعمل الصالح، وإلا فهل نقيم حتى خلافة الصوفية؟ ما قد تكون والله أخف في الشر والفساد خلافة شيعية. هل هذا هو الذي ننشده؟ نقيم حكما علمانيا ديمقراطيا مثلا، أو نقيم حكما شيوعيا. المسألة تتطلب قدرا من النظر، بمعنى ما تحتمل سطحية وخفة وطيش وأوافق أنا. هيئتي هذه لا تحتمل أن أوافق أنا لا على ديمقراطية ولا على علمانية ولا على شيوعي. وانظر في عواقب الأمور، ما انظر لأحداث تونس. نحن ما نخذل أحدا، والله يريد الخير البلاد والعباد، ولذلك كانت النصائح المتتالية. ولكن كما ذكرنا نظرة موضوعية كما يعبر البعض ويقول أحداث تونس بعدما انتهت الثورات أو الهبة أو الانتفاضة، تجد البعض ممن يسرقون ثورات الشعوب. 7 وزارات كانت موجودة أثناء حكم زين العابدين. ما الذي عملته؟ ما الذي خلصت به؟ 7 وزارات كانت موجودة أيام زين العابدين. من كان يحكم هو الذي سيستمر في الحكم، والباقي وزارات يسارية شيوعية أو في الجانب الآخر أبعد ما تكون عن دين الله تبارك وتعالى. فكما ذكرنا على الأقل في محيطك الخاص يعني لابد من بصر وبصيرة، لابد نظر في عواقب الأمور. وهذا أحيانا وزير ثقافة أزيل عربيد ما يصلح أن يتولى إمرة نفسه فضلا عن أن يتولى إمرة غيره تزيله. تأتي بواحد شيوعي آخر مثلا شيل ده وحط ده، لما تشيل ده وتحط ده أنا بذلك أكون قد اقتنعت
حتى كتغيير. ما هو التغيير الذي تم؟ ما هو التغيير الذي حدث؟ كما ذكرنا. ولذلك المسائل كن على بصيرة، كن لست بالخب ولا الخب يخدعني. كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول ذلك: لست بالماكر المخادع ولا الماكر المخادع حيلته تروج علي، تروج علي. أنا كما ذكرت ما أبغي إلا أن أحيا حياة إيمانية. والله لو قلت لي أقلل الشر والفساد هذه طاعة لله، تقليل الشر والفساد طاعة لله، تكثير الخير والصلاح طاعة لله تبارك وتعالى. الغاية لا تبرر الوسيلة عندنا، الوسيلة لابد وأن تكون مشروعة، والغاية إليها لابد وأن تكون محمودة، لابد وأن تكون محمودة. فالحاصل لابد من السير بنفس المنهاج، بنفس الخط الذي انتهجناه، وهو تعبيد الدنيا بدين الله تبارك وتعالى. هذا المنهج ما يقبل التغيير ولا يقبل التبديل. والنصر عقب الصابرين، وربنا لا يضيع أجر المحسنين، والعاقبة للمتقين. هذه سنة، ولا يصلح سبحانه عمل المفسدين. انظر المسألة إن لم ترها اليوم ستراها غدا، ولو تكلمت بذلك أنت لا ترجم بالغيب، تقول إن لم يتب عن ظلمه وبغيه وعدوانه مصرعه حتما لا محل قادم، مصيره محتوم كمصير فرعون وقارون ومن كان على شاكلة هؤلاء. إن كانت أمة وجماعة والمسألة ما تقتصر على أفراد يكون شأنها كشأن قوم نوح وعاد وثمود. ورب قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معه. والله لو تخلى أهل الأرض جميعا عن نصرة دين الله، ربنا تبارك وتعالى هو الذي نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. انظر في قصة صاحب ياسين، قصة بليغة جدا، وإلا فالبعض أيضا يحجر واسع فيما يتعلق بمعاني التمكين، فيما يتعلق بمعاني النصر، فيما يتعلق بمعاني التغيير والإصلاح. وليتهم كما ذكرنا حتى لو ضاق النظر تقول رجع للكتاب والسنة وأخطأ الاجتهاد، لا أبدا، ده مناهج خاربة وعافنة وكفرية مطروحة، وكأن عليك أن تنتقي بين كفر وكفر، بين ضلال وضلال، بين شر وشر، بين فساد وفساد. فلنجهر بكلمة الحق حتى وإن كانت مرة، ولكن عاقبتها إلى خير بإذن الله تعالى. تأملتم قصة صاحب ياسين؟ قصة بليغة جدا، قصة بليغة جدا. الرجل لما أتى من أقصى المدينة يسعى